انا بالي تينامي الاخر حداه وكيفركوا على الدري، وانا نقول لهم راه ماشي رجوله هادي. الحبس مزير، كيقبطوا بنادم كينفضوه، كيقبطوا بنادم كينفضوه. انا نتلاوح عليه تمايا في الدوش، بقيت انا وياه زداف دردلاف، طحت انا وياه في الارض. السلام عليكم، كي دايرين احباب الله؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كنشكركم ديما على التعاليق الزوينة ديالكم، خوتنا اللي داخل وخارج ارض الوطن بدون استثناء، مغاربة العالم، الله يجازيكم بخير. اليوم غادي نعاودوا القصة ديال واحد الحباس، واحد السجين اللي هو يا كما كنقولوا بلغه الحبس ميكروب، وشنو غادي يوقع ليا معاه داخل المؤسسة، وكيفاش عاش هو حتى غادي يوصل للسجن، حيت هو غادي يكون ود الفشوش كما تنقولوا، ود الفشوش اللي غادي تفشو الام ديالو. مو مطلقه به هو مازال صغير في العمر ديالو، 6 سنين 7 سنين، طلقات به امو، مشات خرجات كتخدم، خلاتو مع الام ديالها اللي هي جداه. الاب ديالو مزوج ب4 ديال العيالات، عنده خوت ديالو من بواه، غتبقى مكافحة معاه، تتهلا فيه زعما اللي بغاها وحل عليها فمو كتوفرها ليه. هي ما عارفاش بانها راه كتخرج عليه، هي قالت هو بقى بلا اب، انا الاب وانا الام، نتهلا فيه ونقضي ليه جميع الصوالح ديالو باش ما يحسش بالنقص. ساعة ما عرفاتش هي بانها راه كتدمر ولدها بيديها. بقى على داك الحال في سن الرشد المراهقة، تبلا ليها، ومع ذلك كتعطيه فلوس البلية، كتشري ليه البياس، بغا موطور تاخدو ليه، مهم مهليه فيه كما كنقولوا. غادي تمشي برا البلاد، غادي تزوج تمايا وغتبغي تكون اسره اخرى. فعلا بقات على داك الحال مع داك الولد، ما كتخلي ما دير معاه، وحتى لا دار شي مونتيف كتفاريه ليه، كتعيط تصيفات، يطلعوا ويهبطوا ويتجاراو، كتفاريه ليه وكيخرج. غادي يبقى حتى غادي يطلع ليها في راسها وغادي يكملها وغيكون سبابها في الطلاق ديالها من داك السيد اللي كانت مجوجه به، غادي يدمرها للاخر وغادي يمشي للحبس، غيدوز الحبس وغيدوز الشدة الاولى وغيعاود يدوز الشدة الثانية وغيدوز الشدة الثالثة، كما كنقولوا ولا معروف في الكراوي ديال الحبس، والسوارت والكريات كيعرفوه شربا، بعض السجناء غادي يعرفوه. مهم لا داعي لذكر الاسم ديالو، هو شو كي كان، والام ديالو خافت عليه وداكشي كامل اللي خافت منه وصل ليه، ولا معروف داخل السجن، يدور في الكراوي حتى واحد المونتيف اللي غادي نكون انا حاضر لهادشي وغادي يكون معايا في الكروه. كي يدوز في الحبس بحال جميع الشدات، تا هو ديما المخاريات، ديما مبوقل، ديما مدابز مع بنادم، ديما هابط مروندي. غادي نجيبو واحد السجين اللي هو دري صغير، غادي نهبطوه من البيبي، غيطلعوه لل quartier الشريفيه اللي هي deuxième PP عاوتاني. غادي يبقى في واحد الغرفة، غادي يبقى يمشي لعندو ويوصي عليه الدراري في ديك الغرفة اللي هي غرفة 24. غيبقى يوصي عليه الدراري ويطلع عنده يدي ليه تويشيات، يدي ليه كويروات، ومي كيزور هذاك الدري كيجيب ال panier كامل من عنده، كيخلي عنده ولا بغى شي حاجة كيصيفطها ليه. هادوك الدراري دوك ال PP اللي عقلهم باقي صغير، بقوة ما شافوا داك الشيء شنو داروا؟ ولاو كيتعاملوا مع داك الدري بواحد الطريقة خايبة، درجه كينوضوا كيشعلوا ليه الفتيله في رجليه، المهم كيتمشغلوا عليه بجميع الطرق ديال الحبس. الاخر ملي كتحل الكريه كيمشي عند الاخر تيقول ليه راه مرضيني واش كيديروا ليا، هو déjà وعيا بيطلب موظف باش يجيبوا ليه وما بغاش يجيبوا ليه، حيت النية ديالو في الاصل خايبة. غادي يبقى هذاك الدري تمايا حتى غادي يقولبوه وغادي يرونديوه عند الموظف على اساس انه فيه اللعبة وهو اللي تلاوح على بنادم، مع ان داكشي ما كاينش. وشهدوا فيه البراش اللي كانوا في ال cellule معاهم، شهدوا فيه غادي يهبطوه غيعطيوه قتله ربانية، قول ما تقول امك انت فاعل تارك هذه الى اخره. هذاك خونا. غادي يدور مع واحد الموظف، وما غاديش يكون داك الموظف اللي ذكر ليه، اللي عكس ليه. غادي يدور معاه وغادي يطلبو وغادي يديه لعندو، او حومتي ورا دارهم، حدا دارنا، ورا كنعرفهم، وهادي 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 الى اخره. غيديه لعندو. كما قلت لكم، بنادم ميكروب وحباس ميكاويه وكيدور في الكروه حتى الوجه ديالو، يا ربي تسمح لي على هاد الكلمة هادي، تيبان وجهه من داك النوع اللي خايب، موسخ خايب. هو déjà فيدير شي بناتيف على برا اللي ما غيديرهمش اي واحد، داك النوع اللي كيضرب الدريات وكيسرقهم وكيتعدى على الناس وكيسكر وكيحيح، داك النوع اللي طاغي ومتصرى همو بدوك الفلوس اللي كانت كتعامل معاه بهم، حيت هو اللي عندها. داه عنده البيت. منين داه عنده البيت غيولي هو لاقي معاه مشكل، غيولي هو اللي ضارب هاد الميكروب، هذاك الدري غيولي هو اللي ضارب داك الميكروب، حيت غيبقاو عليه في الحبس: شادك فلان. اللي كيبغي يهضر معاه ولا كيتناقش معاه تيقول ليه شادك فلان، دار لك فلان، فعل لك فلان. طلع ليه الدم، مشى عند داك فلان قال ليه خويا انا غادي نعزل راسي، ما غاديش نبقى معاشر انا وياك، واش انايا وليت كذا وليت كذا وتيقولوا عليا هاد الهضرة هادي. الاخر قال لي اش كتقول؟ قال لي ريحك بون. تناقشوا وياه، تناقشوا وياه، سبوا هادي الهرقاوي اللي ولدك البوجادي، بغيتي تبلد عليا، حليبي بغى يفيض عليا. المهم الدراري معاهم في السيلون كيعاودوا هادشي هذا. غادي يقلبها هو وياه، غادي يولي ضاربو هذاك الميكروب، غيولي ضارب داك الدري. الدري غادي يشدها في خاطرو، تدخلوا الدراري، مشى ريح، بقى كي تيرد القلبو تيرد القلبو. واش دار؟ ناض هو يحط براد، براد سخنو مزيان، دار فيه السكر، هو يهزو غفلو، هو يعطيه للدار مور عنقو وجهو راسو كلشي، سلقو، خلاه كيرابي، بقى كيرابي، والله الا كيرابي. هو يهرب، هرب مشى عند الموظفه، شنو كاين شنو كاين؟ مع علم ان داكشي اللي كان واقع عليه، اللي هابط مصوبين عليه ودو الموظف، حتى هو غادي تشرى ليه، الموظف غادي تشرى ليه اللي داه لديك الغرفه، حيت ما خصوش يديه لديك الغرفة من الاصل، حيت هادشي هذا كان داخل المؤسسه. كان يقبط موظف مسجون ما سوقوش فيه، يتغتصب، يطرى ليه اللي بغى يطرى ليه، كيديه لديك الغرفه، كيسد عليه، ياخذ هو ال partie ديالو، يمشي في حالاته. ما سوقوش هو في داك الشخص، واش يتضرب، واش يتغتصب، واش عاود راسك. تيقول لك زطط راسك، كالي على راسك، جيتي للحبس كالي على راسك. المهم خونا داوه، غادي يعطيوه قتله، غادي يصوبنوه، غادي نديوه للساحه، غيهبطوه للساحه لتحت، غادي يخليوه تمايا في واحد ال chambre، حيت ما خصوش يتلاقى مع الاخر. الاخر ملي تحرق عاد ما زاد فيه طويل ولا كيهضر بشي هضره اللي هي ما عرفناها حنا واش كاينه ولا ما كايناش. فعلت ليه، درت ليه، تركت ليه. المهم كتبقى هضره الحبس كما كنقولوا، حيت الحباس اللي بغاو يرجلوه كيرجلوه، واللي بغاو يبيضقوه ويطيحوا منه راه كيطيحوا منه. هاد خونا هذا اللي كنعاود لكم عليه، هاد الحباس، هاد الميكروب هذا، كما قلت لكم انا وقع ليا واحد الفيلم معاه، غادي يوقع ليا فيلم معاه في نفس ال quartier اللي حنا فيه، ومن بعد غادي نمشي transfert وغيطرى ليا فلاش. المهم في ال quartier واحد النهار غادي نتناقش انا وياه في الدوش، نتناقش انا وياه في الدوش على وداش؟ على ود واحد الدري. واحد الدري قال ليه دوز لي الصابون على ظهري، دوز ليه داك الدري الصابون على ظهرو. شنو دار؟ قال ليه راه ندوز ليك. ملي قبط الصابونه بغى يدوز الدري الصابون على ظهرو، بدا تيتمشغل عليه، تيحك ليه في ظهرو وهادي وهادي، كيتمشغل عليه. حباسه كاينين بعض الحباسه، ولكن هو هذا كما قلت لكم راه ولد الفشوش، دخل الحبس اول مرة دخل حتى هو دري ما بينه وبين الحبس غير خير والاحسان، ما تيعرف لا من هادي لا من هادي. حتى هو دازت عليه، حيت كون ما دازتش عليه ما غيبقاش يدير لاد ولاد عباد الله والدراري بحال هكا اللي ما فاهمين والو، ما غاديش يشدوا واحد الحوايج اللي هما ما فيش ويطبقوهم على واحد اخر، او ما تمارسوش عليه، تمارسوا عليه. المهم انا بان ليا تينامي الاخر يحدا وكيفركوا على الدري، وانا نقول لهم راه ماشي رجوله هادي، قلت لهم راه ماشي رجوله هادي، بنادم بقى يتمشغل على دري ما فاهم والو. هو يدور عند الدري اللي معاه، هو يبدا يخسر الهضره، بنادم يديها في كدا وبقى كي. بنادم مهم بدا تيلاوح الهضره، انا نتلاوح عليه تمايا في الدوش. بقيت انا وياه زداف دردلاف، طحت انا وياه في الارض. مهم تقاسيت انا واحد القصة هنايا، تقاسيت واحد القصة هنايا، هو تا هو يتقاس في راسو. المهم بقيت تنتمرغد انا وياه تمايا مع الصابون والدوش فازق والفكاكه، شي كيفك شي كيريط. المهم تفاسرات داز هذيك، ولا تيقول لي اش بغيتي عندي، نقزي عليا. بقيت حاقد عليه انايا. المهم داز الدوزه، غادي نتلاقى انا وياه في حبس اخر اللي هو السجن ديال وطيطه. وطيطه عرفتي الا سمعوا بنادم عنده تليفون او عنده غير نبش او غير ريحه ديال الحشيش تكمات، راه مشكلة الخوت. غادي نلقاه تمايا وغادي نلقاه planton خدام في الكروه، لقيتو خدام في الكروه وطالق عروقو ديال بصح. واحد النهار طالع من الزياره، جيت من الزيارة حطيت القراب ديالي. ديك الساعة كان باقي تيدخل ال panier، دخل فيه كلشي مخلط، الخضره، القزبر، الحوت، المهم الماكلة كلها كتدخل. فوطيطه جوج حطيت داك ال panier وانا نخرج مع واحد الدري ولد الحومه ديالي. كنت ديك الساعة تنديباني وكيديبانيني بالكارو، وي يضرب عليه تفرنا ويقول لي مال هذا، قال لي مال هذا واش جاي لعندك؟ قلت ليه لا لا، قلت ليه لا لا غير ريح ريح، ما جاي لعندي ما والو، معزولين حنا مكادرين. هو يتم جاي تقرب جهتنا وانا نتبلوكا، بلوكيت انا باش نوقف نشوف شنو يدير. وقف عليا، السلام السلام خويا جدودي بخير هانيه، هو هذاك خويا العزيز الله يحفظك بخير خويا الله يحفظك، وحنا راه خوت وكذا وهادي وهانيه، وانت باقي حاقد عليا؟ لا لا ما صافي. قلت ليه صافي نسى داكشي اللي فات مات، نسى دوز حيد. ويقول لي واش جابت الميمه شي شوية النعناع والشيبه الله يسهل عليك. قلت ليه ماشي مشكل، قلت له انا نقضيها واحد الغرض وهادي. فعلا كنت طالع الكروه الفوقانيه، كانوا كيفرقوا الدواء مدقوق، الدواء كيعطيوه مدقوق. غادي باغي ناخذ ارطانه، مشيت قضيت غرض، ديبانيت الدري تا هوايا بلعيبات ما يكمي تويشيات. حنا المعاملة ديال الدري ولاد البلاد ملي كيجيك ال panier راه بنادم بعيد، كيزور مرة في الشهر، كاين اللي كيزور مرة في الشهر ونص، كاين كيزور من 15 يوم، كاين اللي كيزور من السيمانة السيمانة الا عنده، علاش لا. المهم تفارقت انا وداك الدري، غادي تصفى سير لبلاصتك سير لبلاصتك. مشيت لبلاصتي غنلقاه واقف ليا حدا ال cellule، عطيتو شوية ديال النعناع والشيبه شوية، ويقول لي الله يسهل عليك شي شوية الخبز ديال الدار. شتي اللي كنعاود لكم عليها خوت، كان بخير شوية ولا تحبس ولا تاقلم مع الحبس شوية، ولا ميكروب شوية، ولاو فيه فعايل اللي ما كيحبوهمش المساجن، اللي هي الجرا، ولا كيجري مع بنادم ويطلبك يدير اي لعبه يديرها، وكلشي كيهضر عليه في الحبس، حيت الحبس راه صندوق الوقيد، كلشي كيتعاود، كلشي كيعاود على داك الشخص كي كان وشنو دوز وكيفاش histoire ديال الحياة ديالو. المهم ما علينا، غادي نعطيه داك الطرف ديال الخبز هو دوك اللعيبات، احنا راسو الله يحفظك خويا الله يحفظك. غادي يمشي، من بعد غادي نتناقر انا وياه على ود التليفون اللي هو l'appareil ديال ال télécarte، وغيولي مسبب ليا في قتله. l'appareil واقفين شادين النوبة حدا l'appareil، هو يجيب هو واحد خونا معاه، هو كما قلت لكم تي تبع موظفة وخدام معاهم، خدام وخدام. جاب واحد خونا ويوقفوا قدامي، كاين واحد قدامي شاد النوبة ويوقفوا قدام داك الواحد، داك الواحد درويش مسكين ما غادي يهضر ما والو، ما غاديش يهضر. الحبس مزير، كيقبطوا بنادم كينفضوه، كيقبطوا بنادم كينفضوه. جابوه هو يوقفوا حدايا، ديك التوقيفه اللي وقفوا حدايا قال لي لا راك تشاد لي النوبة، راه حكا ما هضرش البارح ما هضرش. قلت ليه اسمع نقول لك، وانا نقول لاخر اللي قدامي درت ليه بحال هكا، قلت ليه خويا نوبتك، قال لي بقى كيتمتم عليا وانا نجرو. قلت ليه حيد اخويا، حيت هو قلت ليه خويا بلاتي اجي من مورايا اخويا، قلت انا ما كنعرف لا هادي لا هادي، كنعرف انا النوبة غادي ندخل نهضر فيها. تبعها كدا بدا تيقول، المهم بدا تيقول شي هضره ديال الحبس، هضره خاوية ديال الحبس بدا تيقولها. خليته، شديت النوبة، قضيت الغرض ديالي، هضرت، مشيت في حالاتي. مشيت في حالاتي، دخلت لل cellule، لبست سبرديله، تحزمت وانا خرج كنقلب عليه. صافي عولت على قتله. عولت عليها، مشيت لعندو، مالك انت كتنقر؟ قال لي وانت وانا ما صحابنيش غتبعني وما نتسناش منك انا هادشي هذا نتايا وكذا وكذا. قلت له انا راه ماشي ما كنتسناش منك، راه اكثر من ما كنتسناش منك تجي ودير لي داك القالب قدامي، زعما توقف قدامي بنادم يدخل يهضر هو قبل مني، شنو زعما نتايا. المهم بقيت ديرو في الهضره، غنوليو مناقشين، غنولي ضاربو مزعزع ليه السنة ديالو، دماياتو كاملة كتشرشر، نيفو رعف، شلقومتو تفرقعات. المهم حتى انايا كيطمتي مقطعه، غادي نطروند انا وياه، غير هو غادي يربحني. باش غادي يربحني؟ هو مضروب مفرقع من فمو من سنانو، وانايا غير مقطعه ليا الكيطمه، فيا شي قماشي هنايا بيديه، تاوني غادي ينفضوني غينهلوني قتله ربانية بالتيو. مهم اللي جا فيهم كيخبط، كاين موظفة ما نقولش لك كيلبس موظف ويديه فيها 45 ورجليه كيلبس فيها 50 في النمره. الا بوطك مشكله، الا بوطك يوعتك، يبوطك يوعتك. غاديين يديوني ال quartier اخر ويعطوني عقوبه ديال ال cachot، ولكن ما خديتش ال cachot، داوني ال quartier اخر لواحد الباطمه اخرى اللي غادي ندوز فيها المدة اللي بقات ليا. وانا كندوز في هذه المدة الخوت غادي يطرى ليه واحد ال plan مع واحد خونا اللي غادي قادو غيصمر ليه، غادي يعطيه، حيت هو كيخور الموظفه. واحد خونا ولد سيدي يحيى سميتو رشيد بطيطه، تحياتي ليه من هذا المنبر، كيدخل الدكاكه وكيعطيه كيتسربس ليه، غادي يولي هو وهذاك الميكروب اللي كان كيتسربس ليه وعاطيهم واحد اخر. المهم هما ثلاثة في الشباكيه وغيوليو جايبينو عندنا ال quartier. من بعد ما دوز 20 يوم ديال ال cachot، هاد الدري رشيد غيعطيوه 45 يوم ديال ال cachot، والاخر هو اللي مناولها ليهم، ها هو برقاق قلب برقاق، غيوليو جايبينو عندنا ال quartier وغيدير واحد الفيلم خور باش غادي يرجعوه ال quartier اللي كان فيه ويرجعوه البلاصة اللي كان فيها كيدبر فيها على راسو. غينوض غيسمر لواحد خوتنا شبكات معروفين، كانوا معروفين ديك الساعة فوطيطه جوج، كينعسوا في الباطمه اللي من ليه جهة الزياره. غادي ينوض غادي يعطي بهم على واحد التليفون، ويلاه جابوه، وجابوه عن طريق الموظف، حيت الموظف في الاخر هو اللي غادي يفرط المنامة بان راه خونا هو اللي ساط عليهم، غادي يعرف الفيلم كامل، حيت ما غاديش يعرف بان الموظف هو اللي جايب داك التليفون، وغادي يمشي وغيفاتح وغيجبد معاه الهضره، غيجبد معاه الهضرة وغادي يقلقل الموظف، غيقلقل الموظف والموظف غادي يقلقلو. اذا غادي يبان شنو كاين في الاخر، وغاديين يدوروا عليه الحبس، حيت واخا هكاك ما غاديينش يردوه، ما غاديش يردوه لبلاصتو. بقاو كيتعاملوا معاه quartier على قدو، كيتعامل معاه بواحد الطريقة خايبة، ما كايناتش دوار الحبس، واللي وقف عليها ما كيقديوهاش معاه، ما كيقولوا ليه لا طابت لا تحرقت، هو يزيد يجعر، زاد جعر ولا ما كاينها كيغربل في عباد الله. هاد القصة ديال الخوت ديال هاد خونا هذا اللي بغيت نوصل لكم هو التربية من الاساس، حيت هو كما قلت لكم الام ديالو اللي شوية خلات في الحرف معاه، عنده خوتو من بواه، عنده مرارة. نزيد نقرب بعض المتابعين باش غاديين يعرفوه. في الصخيرات عندهم مرارة، كيبيعوا وكيشريو في الحشيش والكيف. غادي يخرج غادي يدخل معاهم لديك المرارة، غيدخل معاهم لديك المرارة وغتكبت مزيان في ديك المرارة، غادي يصيفطوه ب8 شهور ديال الحبس، غادي يسدوا به التقبه، حيت من كيدير البلاكه وكيعليها كيبدا يصنك لهم تما وكيبقى ينفض في عباد الله. صيفطوه ب8 شهور ديال الحبس وغادي يدوزها وغادي يخرج عاوتاني وغادي يدخلوه عليها، غيولي هو اللي كيشنق، غيولي هو اللي كيشنق. ومن بعد غادي يطرا واحد الفيلم وغادي يدرموا شي وحدين تما، شي عصابة مع منين، واش من عين عتيق ولا واد الشراط، غادي يدرموا لديك المرارة وغادي تكبت وغيتضربوا شي وحدين اللي غادي تجي فيهم ضربه خطا، اللي هما غير من المستهلكين اللي غيبغيو يتقداو. رجال ديال الدرك تما لقاو واحد الصعوبات باش لقاو القبض على بعض الافراد ديال هاد المراره وديال العصابة الاخرين اللي كانوا وقع هذا المشكل. المهم، هاد الاحداث هذه ما عنديش عليها تنسيق مزيان. المهم، اللي بغيت نوصل لكم هما ترابي من الاساس، او الوالدين يتفاهموا ويديروا على وجه وليداتهم باش ما يضيعوش. او الحباسه تا هما راه message ليهم هذا، الدراري اللي كيمشيو للسجن، هذا تا هو راه message ليكم الخوت، حيت ماشي ديما الواحد كيكون ولا كيبقى ديما صغير. ضروري كيوصل واحد النهار اللي كيكبر فيه وكيعيا وكيندم على داك الشيء اللي داز، حيت كيخلي مخلفات خايبين. هذه هي قصتنا ديال اليوم الخوت، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم للفرجه وفيها عبره. تحياتي لكم، سلام الله عليكم اخاي، و dédicace لكم كاملين الخوت.